السلام عليكم. غادي نكملو هاد لا سيري نتاع لي زيكزارسيس نتاع لي جو بونس لي ديوتر. باردون. ان ان بواسون اي بوزي سور لو فون دان لاك، يعني جاي في واحد بركه يعني واحد لو لاك وجاي لتحت كاع في لو فون. il regarde vers le haut، يعني كيشوف الفوق وكيشوف لا سيرفاس نتاع الماء. لانديس 4 تير، يعني لانديس تاع الماء هو 4/3. ان ديسك لومينو دو رايون ار. Donc, on a deux disques lumineux de rayon R centrés à sa verticale, dans lequel. Donc, on continue. قلنا هذاك ما عقلتش فين ريدنا. دونك هذيك الحوتة قلنا le disque lumineux de rayon R centré à sa verticale, dans lequel il aperçoit tout ce qu'il est au-dessus de l'eau. يعني كيشوف كل حاجة اللي في الماء. دونك غادي نشوفو الشيما ديالنا. désolé مشالي قلنا هذاك لو بواسون. désolé. سي بون. دونك سمحولي ضيعتكم شوية الوقت. دونك لو بواسون بحال اللي عندنا واحد لو لاك هكذا. دونك سوليسيون بحال اللي عندنا واحد لو لاك هكذا. هنايا هي لا سيرفاس تاع الماء، وعندنا لو بواسون راه منا، الحوتة ديالنا راها منا. سمحولي منعرفش نرسم. سي بون. دونك راه تشوف هنا عندنا هنا غادي نجيو نرسمها هنا، ندير غير العينين ديالها لان مقصدنيش لاسباس. هنا مثلا هي راها هنا، دونك العينين ديالها هما هنا. دونك كتشوف قابضة هي كاع هاد، قابضة هاد سيبوزون قابضة هاد. كتشوف هنا هادو لي زونغل باش كتشوف هاد لا سيرفاس، يعني هاد لا سيرفاس هادي. دونك هذا نقدرو نكونسيديروه كوم ان سيلندر، ولكن لي زونغل اللي كتشوف بهم هما هادو. سي بون. دونك هنايا عندنا لو بواسون ديالنا هو هنا لو اللي عندو ان تاع لو 4 تيير، وهنا عندنا لير ان تاع لير تيغال ا 1. Donc d'après le principe de retour inverse de la lumière, le poisson voit la zone de l'espace, de la position où il peut être vu. يعني كيشوف كاع هاد لا زون هادي. دونك هنا عندنا واحد الالفا ولا نسميوه اي ليميت. باردون هذا غير هاد لونغل هذا نسميوه اي ليميت. علاش غادي راني جايكم بعد علاش سميناه اي ليميت. عندنا هي لا سيرفاس اللي بين الماء والهواء. حنا قسمنا هذاك لو سيلندر بعدا نشوفوا لا بوزيسيون. هاد هنايا عندنا اش، هاد لا ديستونس هي اش، وهنا عندنا ار لو غيون تاع داك لو سيلندر ديالنا اللي هضر عليه في لينونسي. دونك هنا عندنا هاد لو بواسون راه يشوف منا لو غيون قلنا جاي هكذا، وغادي توقع قلنا غادي توقع ريفراكسيون.
باش نعرفوا لا ريفراكسيون يعني انكسار غادي نديرو لا نورمال تاع لو ديوبتر ديالنا بحال اللي عندنا هنا ان ديوبتر، وغادي نجيو ونديرو لا نورمال هكذا. نديرو هنايا عندنا واحد لونغل، هاد لونغل هو هاد لونغل هذا سميتو انا اي ليميت، يعني غادي نقول لكم علاش سميتو اي ليميت. هنا غتوقع واحد لا ريفراكسيون. دونك لا ريفراكسيون يقدر يكون ها، يقدر يكون ها، يقدر يكون ها، المهم ما يفوتش هاد لازون اونتر زيرو هنايا، يعني مع لا نورمال هنايا مثلا من يكون هنا يكون زيرو، من يكون هنا يكون بي سور دو. حنا اي ليميت هي كاع القصوى بور ان اونغل اي ليميت، اي ليميت سي بور ان اونغل اللي هنايا اي est égal à بي سور دو، اللي حنا لان حنا نعرفو ان نتاع هنايا نتاع لو، ان تاع لو فوا سينيس دابخي ديك لا ريلاسيون دو ديكارت فوا سينيس اي، انا سميتها اي ليميت علاش القصوى يعني est égal à n تاع لير فوا سينيس بي سور دو. هاد لونغ سميتو بي سور دو علاش؟ لان بور هاد الفا est égal à بي سور دو عندنا هاد اي اللي كان تاع لو est égal à اي ليميت. سي بون لوrsque الفا طون فيغ بي سور دو اي تاع لو طون فيغ اي ليميت داك لونغل. دونك ان تاع لو هو 4 تيير نديرو و ان تاع لير هو 1. دونك سينوس اي ليميت est égal à n تاع لير sur n تاع لو سينوس بي سور دو هي واحد فوا واحد سينوس بي سور دو. دونك سينوس اي ليميت est égal n تاع لير قلنا هي n نسميوها n تاع لير هي واحد sur n تاع لو نسميوها n تاع لو نسميوها n و n تاع لير كانت n prime par exemple. c'est bon. دونك سينوس اي ليميت هي 1 sur n و سينوس بي سور دو est égal à 1 و هادي est égal à 1. دونك تبقى لنا 1 sur n. دونك اي ليميت هي arc sinus اي ليميت هي arc sinus دو 1 sur n. هادي هي فاش طالعة اللعبة على هادي و هادي. دونك حنا هنا راح نفتشو على لا هوتور. واش قالوا لنا لا هوتور montrer que la profondeur où se trouve le poisson est donnée par، يعني ديك لا بروفوندور هاد العمق اللي باش موجود هذيك موجود داك لو بواسون اي دوني بار هاد العلاقه وحده من هادو غادي نشوفوا انا هي سي بون. دونك حنا كنفتشوا على هاد لا بروفوندور، هذه هي اش هي لا بروفوندور سي بون. دونك شنو غادي نديرو؟ حنا عندنا غادي نجيو لهاد لونغل هذا، عندنا هنا عندنا ار وهنا عندنا اش. دونك طونجونت هنا عندنا اش وهنا عندنا ار وهنا عندنا اي ليميت. دونك طونجونت اي ليميت هي المقابل على المجاور ولا كي كتقولوا لوبوزي سور لو سينوس سور لو كوسينوس، يعني ار سور اش. دونك حنا كنفتشوا على اش est égal à r sur tangente IL. سي بون. دونك حنا بدينا نلقاو بداو يبانو بات لنا واحد الار هي اش ايغال ار، بقات لنا ديك الراسين واش هاد راسين دو ان كاري موان زان ولا راسين دو ان فوا ان موان زان. اون فا فوار سا. دونك حنا نعرفو بلي طونجونت اي ال هي سينوس كوسينوس، دونك est égal à r sur sinus IL sur cosinus IL qui est égal à R cosinus IL sur sinus IL. هاد IL هو لونغل ليميت سي بون. سينيس حنا راه ديجا عندنا ها هي بقات لنا الكوسينيس اور كوسينيس IL carré plus sinus carré IL est égal à 1. Donc cosinus IL est égal à racine de 1 moins sinus carré IL. c'est bon. هما بدينا نلقاو لها المفاتيح ديالها. دونك اش est égal r cosinus IL هي racine de 1 moins sinus carré IL sur بقات لنا هنا sinus IL. دونك عوضنا الكوسينيس ها هي عوضناها بهذه
سي بون. اور سينوس اي ال، شنو هي سينوس اي ال؟ هي 1 sur n. دونك h est égal à r fois racine de 1 moins 1 sur n au carré, لأن sinus carré, sur 1 sur n. Donc h est égal, نطلعو هادي الفوق تولي r fois n racine de 1 moins 1 sur n carré. C'est bon. لأن ندخلوها تولي لنا n carré، تولي لنا تقال r racine de n carré fois 1 moins 1 sur n carré. علاش؟ لأن عندنا racine de n carré هي n. C'est bon. Qui est égal à r facteur de n carré moins 1, qui est égal à r facteur de n fois n moins 1. Donc هذه هي h ديالنا، r fois n moins 1. Donc شوفوا أنا هي، donc هي la deuxième formule، c'est la formule 2. Formule 2. دونك بالنسبة لهاد ليكزيرسيس كنت ديجا خدمت واحد ليكزيرسيس بحالو، كانوا طالبين واحد لا بوزيسيون تاع واحد لو شاسو ولا لو بيشور كان يصيد واحد الحوته ودايرين لا بوزيسيون او، لا بوزيسيون يعني من العينين تاع داك لو بيشور حتى فين كاينه ديك الحوته. من حسبتها دونك كاين جوج احتمالات، كاين اما نيجاتيف ولا بوزيتيف، ولكن هو داير لا نيجاتيف، وهنايا عاوتاني هنا من جاي يخدم في هذه لا سوليسيون دار لا بوزيتيف. دونك ما فهمتش انا على اي مبدا كيدير، ولكن المهم راني بينتها تما باللي خصها تكون نيجاتيف على حسب السوليسيون تاع البروف ديالكم. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا هذا ليكزيرسيس، غادي نزيد نكمل الاخرين. Donc si vous appréciez cette vidéo, n'oubliez pas de la partager avec vos amis dans vos groupes. Et bon courage. S'il y a des remarques ou là, مرحبا. Vous pouvez faire des commentaires et à la prochaine.